Coucou البنات، اليوم غادي نصاوب معكم مسمنات معمرين. اول حاجة هنا غتبان لكم الحشوه، درنا الشعرية الصينية مع الفلفله حمراء وفلفله خضراء، ودرنا العطريه اللي هي التحميره، الخرقوم، البزار، الملحة، وخلطنا هادشي حتى تيندمج. وهنايا غادي يبان لكم ان عجنا الملوي باش نعمروه بداك الحشوه اللي صاوبنا. دهنا في الزيت، حطيناه في الطاوه تيخمر واحد شوية. ومن بعد ما عمرنا المليويات، عمرناهم بديك الحشوه اللي صابني متكونه من الشعرية الصينية، درنا فيهم الزيتونه. كاين اللي كيبغي يدير فيه الزيتون، كاين اللي مبغاش يدير فيه الزيتون، على حسب كيف ما بغيتو نتوما يكون. المهم هنايا غادي نعمروهم بهاد الحشوه ديالهم. هذا هو الشكل كيفاش يجيو من بعد ما عمرناهم بداكشي ديالهم، وغنخشيوهم في الفران. ونتمنى ان النتيجة في الاخير تعجبكم وتنال الاعجاب ديالكم. وهذه هي النتيجة النهائية، نتمنى تعجبكم واشتركوا في القناة وضغطوا على الجرس.